والتدرب والتكلم والتحدث مع نفسك في الصديق وأي زميل، ليس لديك أي زميل، فكيف تتكلم في هذه اللغة وكيف تتحدث؟ فأقول تتحدثوا مع أنفسكم وتكلموا مع أنفسكم، إنكم ستجدون ثمارا يانعة لذيذة في الأيام اللاحقة المستقبلة. أولا أنكم تكتبون المضامين حول عنوان اللغة العربية والجمل القصيرة الوجيزة. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، نحمده على ما فضل وأنعم، نصلي ونسلم على المعلم الأول إمام العلم والتقى، على آله وأصحابه مصابيح الدجى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، طلبة الأجلة والأساتذة المؤقرة، لغة عربية في هذه المدرسة، إنني قد تشرفت بهذه الحفلة الميمونة والمهرجان العلمي الميمونة المباركة. عميد هذه المدرسة الإسلامية العربية والدي وأستاذي الشيخ شعيب علم القاسمي حفظه الله ورعاه. المختصرة في هذه الحفلة الميمونة إنه متفكر، وإن أخا الكريم عبد الصمد الجامعي القاسمي حفظه الله ورعاه ومؤسس لتعليم اللغة العربية في هذه المدرسة. إن في هذه السنة من بدايتها قد طفقت تبدأ، فالموضوع الهام لخطبتي الوجيزة اليوم هو حول عنوان أهمية اللغة العربية. لا شك فيه أن اللغة العربية هي لغة راقية ولغة عالمية كلها، لأن هذه اللغة لغة أولى. الطلاب الذين هم يتلمذون عن الشيخ عبد الصمد واللغة الفصحى في سائر العالم وفي سائر البلدان من العالم كله، أن هذه اللغة وأن دارسي هذه اللغة هم فائزون. لا شك فيه أن هذه اللغة لغة ميمونة، لغة القرآن، لغة الله عز وجل، ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم، ولغة أهل الجنة. إنكم لتعلمون أيها الطلاب وأيها الزملاء في الدنيا والآخرة وهم فائزون في الدارين، أقول لكم بكل صراحة الذين هم يتلمذون عن الشيخ اللغة العربية وهم يقرؤونها، أقول لهم أن لها أسرار واضحة للتعلم الناجح. أقول لهم: الأول، إلقاء الحب في القلوب، حب اللغة العربية. هذا الحب يعني أنهم ينشئون في قلوبهم حبا جما للغة العربية، وثمارها استماع الدروس من الأساتذة. يعني ماذا يجدون في الأيام اللاحقة، في الأيام المستقبلة الذين هم يواجهونهم، كيف يعني أنهم يجدون الأيام التالية. أقول لهم: الأول الحب، والثاني يعني تلقف الدروس التي يلقيها الأستاذ أمامكم. أقول لكم: الأساتذة الدروس التي يلقونها الأساتذة استمعوها بكل هدوء وطمأنينة. الثالث التدرب بين زملائكم، والتدرب والتكلم والتحدث مع نفسك في الزاوية. يعني إذا كان ليس لديك أي صديق وأي زميل، ليس لديك أي زميل، فكيف تتكلم في هذه اللغة وكيف تتحدث؟ فأقول تتحدثوا مع أنفسكم وتكلموا مع أنفسكم، إنكم ستجدون ثمارا يانعة لذيذة في الأيام اللاحقة المستقبلة. الثالث التدرب وكتابة المضامين. أولا أنكم تكتبون المضامين حول عنوان اللغة العربية والجمل القصيرة الوجيزة على الدروس التي أنتم تدرسونها في الصفوف. عليها إنكم
ستكتبون جملة وجملا رائقة بأقلامكم وبأيديكم وبأنفسكم، فإنكم إن شاء الله سترون لها مغبات ونتيجات طيبة. فإن شاء الله الله تبارك وتعالى سيرضي عنكم وسيرضى عنكم، وإن شاء الله يدخلكم الجنة وفي جناته العدن. وإن شاء الله إنكم سترون هناك وتطوفون بأنهارها العذبة الرقراقة. طلبة الثانوية الثالثة من الدرجة الأولى في اللغة العربية، إنهم قد بدأوا اللغة العربية يتعلمونها من شهرين، وإنني قد شاهدت أوراقهم المكتوبة يعني التي قد كتبوها قبل يومين. الحمد لله عز وجل قد وجدت ثمارا لذيذة يانعة في أوراقها المسلسلة. فأقول لكم لا لتعلم اللغة العربية لا تشاهدوا أفلام افترازية والمسلسلات العربية التي يلجأ إليها العرب إنهم يشاهدون الأفلام الافترازية، إنهم يشاهدون على جوالاتهم المسلسلات العربية، وإنهم يقفون على سبل موجة. أقول لكم إنكم ستتعلمون اللغة العربية بسبيل الحق وبسبيل الرشد والهداية وبسبيل القرآن والسنة. أولا تعلموا اللغة العربية، التحدث، الاستماع والتدرب والكتابة، هذه الأمور الهامة إن شاء الله. إذا كنتم ستواظبون على هذه الأمور الهامة إن شاء الله ستجدون في أيامكم اللاحقة ثمارا يانعة لذيذة. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة المختصرة لأنني قد كلفت في خطبة وجيزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.